وحدة من المزايات السخنة اللي لازم دايما تكون على طاولتنا بليلة بالحمص، هينة وسريعة وخرج آخر دقيقة. خلينا نشوف كيف. بنبلش أول شيء ب2 كوب من الحمص الحب، بنحطهم بوعاء فيه مي، زيد ملعقة صغيرة من البيكربونات، بنخلط، بنخليها على جنب من 12 ل 24 ساعة. من بعد 24 ساعة بنصفي مية البليلة وبنحطهم، بنرجع بطنجرة وبنغليها لمدة ساعة لساعة وربع. وبدنا نضلنا نشيل كل شوي الرغوة البيضاء يلي بتعلى على سطح المي وهو والحمص على النار. بنبلش 4 توم بنقصهم بالنص بهيدا الشكل، بنبلش فرم ناعم، بيرجع رشة ملح صغيرة، بنبلش نحول هالتوم لمعجونة، ناخدها كلها سوا على وعاء أكبر، بنزيد ملعقة صغيرة من الملح، ملعقتين صغار من الكمون، وأهم شيء نرجع بناخد شوي من البليلة يلي استوت، ملعقة كبيرة وحتى ملعقة ونص، تقريبا ربع الكمية اللي عنا إياها، ومنبلش بالمدقة. شوفوا شو عم نعمل، عم نجرب نفتح حبات الحمص لحتى تطلع كل هالنكهة يلي فيهم بهيدا الشكل. وقت نكون خلطنا كل هالمكونات مع بعضها، بنزيد تلت الكوب من الحامض وربع كوب من زيت الزيتون، كمان نرجع بنخلط. ما بتصدقوا ريحة الكمون كيف عم تطلع عنا بالأوضة. شو بعد عنا لنزيد لهالمكونات لحتى تكمل معنا؟ انتوا حضرتوها بليلة مثل ما هن، ملعقة ورا ملعقة. من بعدها نخلط خلطة صغيرة بهالشكل. ما رح تصدقوا قديش طيبة هالبليلة رح تكون. ومن بعد ما نكون خلطناها مزبوط وبتحسوا انه كل هالمكونات اخذت على بعضها، صحن بنبلش بالبليتنج. بنحط البليلة بهيدا الشكل، ما رح تصدقوا قديش طيب هيدا الطبق. من بعدها بنرش رشة صغيرة من الكمون فوقها، واكيد ما اسمها بليلة من دون زيت زيتون، شوي من زيت الزيتون كلها فوقها بهيدا الشكل. ونرجع شوي من الحر الأحمر، وهيدا أكيد حسب الذوق، شوي من البقدونس بس للفريشنس وللتزيين. بس شوفوا لي ملا طبق بليلة.